مغربي ماشي عالمي. وهي واحد المساحة ديال النقاش خلقناها باش نتبادل الاسئله. نتمنى انها واحد النهار نشوفها كتوصل للهدف اللي تكريات على ودو، اللي هو واحد الهدف بسيط، واحد البلاصة فين انا غادي نقدر نعبر على الاسئلة اللي كتكون عندي وما تنقدرش نشاركها بزاف مع الناس اللي كيكونوا دايرين بيا، لان ماشي كاع الناس اللي كنكون كنعرفهم كيكون عندهم نفس المواضيع اللي مهتمين بها. مغربي ماشي عالمي بغيتها تولي واحد الاسم لواحد المجتمع ولا community اللي غادي نقدروا فيه اننا نعبروا على اراء ديالنا في مواضيع اللي ممكن انها تكون طابو في المجتمع، واللي غتعاوننا نحللوا الشخصية ديال شخص او شاب مغربي ونحيطوها من جميع الجوانب ديال الاجتماعية الاقتصادية وكل شيء. نتمنى انكم الى عجبكم ال concept ديال هذه القناة انكم تخليو ليها اشتراك، انكم تعطوا les commentaires، تخليو لي الاراء ديالكم والاسئلة ديالكم باش النقاش اللي هو اساس ديال القناة يتحقق. و les likes بطبيعة الحال الا كنت عجبتكم الفكرة ولا الحلقة، وممكن انك دير dislike حتى هو باش تبين لينا بلي داكشي اللي درناه ما عجبكش. شكرا.